اليوم سويت اقوى مقلب الاستفزاز بهمسة، وسوينا فطور داخل الخيمة. خليكم لنهاية الفيديو وشاهدوا صار من احداث واسئلة غريبة وعقابات ومقالب، ومشاهدة ممتعة. وهسه جاهزين نبلش؟ جاهزين. همسة، انا كل جوعان طبعا، ايش راح اسوي من سحور؟ العفو، فطور. اليوم فطورنا دجاجة شوي على الفحم. دجاج اليوم، زين ليش مو سمك؟ لا، السمك مو طيب بالليل، ينام على القلب، مو صحيح بنات؟ صحيح. اي، فاني اليوم اختاريت الدجاج، وخليني اروح اسلقها وارجع لك. حلو، يلا روح اسلقيها، روحي. يلا، هسه انا خليت الدجاجة ولازم اقطع شنو؟ البصل على مود تصير تشريبة معدلة وبعدين نشويها. الله، نومي يا نومي، نوم البصرة عيني ما ننساه. طبعا حبايبي، همسة لا تسمعنا جاي يسوي بالدجاجة، وراح نسوي بيها مقالب خفايف اللي يخبرنا ونخليها تبكي. جاهزين؟ جاهزين. بس مو تقولوا لها. لا، ما نقول. عبوسي، انت متحمس؟ اي، متحمس. وانتي؟ متحمسة متحمسة متحمسة. خوش، حبايبي كلهم متحمسين ما شاء الله. راح نسوي بيها مقلب. اول مقلب راح اجيبن عصير. ها، اقول همسه جبت لك عصير. طبعا ها حبايبي، همسه ترى مريضه وما تقدر تصوم، okay؟ راح اعطيها عصير وخلي بيه ملح وخليها تشربه. هذا اول مقلب حبايبي، والمقالب الباقيه راح يصيرن اقوى من هذا المقلب. عم انتم شايفين قزمه والتشير مالتها قزم، يعني كل شيء اشياء هنا يم قزمه. بنات، من تعرف تطبخ مرقة دجاج؟ okay، تكتب لي بالتعليقات، واللي ما تعرف تقول لي شنو هي المبدعه بي. هسه نضيف الماي. دقت ام البيت. هسه راح نبقيها تسلق على مود بعدين نشويها. ها همسه. بشر، سويتي ما سويتي؟ والله هاي خليت لك الدجاجه على النار. ايه. ومنها ما راح تفور. حلو. وتفور تفور تفور وبعدين نشويها. ها، يعني راح تستوي ودور نشويها. ايه طبعا. يلا راح انتظرها هني من تستوي حتى نشويها. نص استاو يعني. وهسه جهزنا الغراض اللي راح نجهزه للفطور. هلا بالنادرات، هلا بالقزمات، ما طبعاً. شاء الله. طبعا بس آية ملكة حبايبي ابد ما تسخر. آية؟ ليش ما تسخرين وياهن؟ انا تعبانة. تعبانة تعبانة من القزمة. الصيام. حلو حلو. هسه ايش راح تسوين بالبداية همسة؟ اكيد راح نسوي الزلاطة. حلو، راح اسوي بالبداية زلاطة. محاضر لك مفاجأة الا تخبل. جاهزة تشوفيها؟ جاهزة. يلا خلينا نروح اجيب لك اياها واجي. اثغموا انتم براحتكم، اثغموا. طبعا حبايبي، وهسه راح اسوي اول مقلب بهمسة. هذا العصير جهزته حبايبي، ورحت اخلي لها ملح بالعصير واخليها تبكي. اول شي نخلي العصير. شوفوا حبايبي، حلو. لا تسمعني جاي احكي على كيف. طبعا نخلي لها الملح. اويلي شلون عصير صار. ها حبايبي، هاي وبعد خاف تقتنخ خطيه. ها هي شنو هاي همسه؟ شو مسوي بالمطبخ؟ هسه نخبط. انا صايم كان ذقته وذقت الطعم وشلونه. شوفوا الدجاجه حبايبي ما شاء الله. بعد هي لا تحترق، انا ما علي. يلا حبايبي خليكم وياي، خل اروح الهمسه واعطيها العصير. هلا بالنادرات، شلون هديه جبت لك؟ حلو، هاي لي glass. طبعا خاف تقولين علي مو زين، جبت لك عصير الا يخبل. لا والله عمتي ورده. تبغى ما تاكلون عصير، اربكم تحبون الاكل والحلويات والعصاير. والله قلبي فور فور فور. عشتي شيء قلت اليوم همسه راح تتعب، لازم نكافئها ونجيب لها عصير. شو شني؟ ها همسه، شنو ايش بيه العصير؟ ايش بيه؟ خربان شنو؟ هات هات هذا ماي هات. لك خلي بيه ملح. شنو ملح حمزه؟ ولك هذا لا هو حلو لا هو مالح لا هو شو مخلي بيه؟ ما مخلي شيء، خاف هو خربان العصير. ها؟ يمه. تعالي قعدي قعدي هسه. شنو هات ماي هات؟ يمه. هات. يمه. العصير خربان حبايبي، هم زين ما طالكم منه العد. ولك مو خربان بملح. ها. والله. منين جاء الملح؟ ما ادري شو مسوي بيته. ما مسوي همسه علي اني، مو زين جبت لك عصير؟ هو هذا اللي سوي زين، شوفوا حبايبي. لا لا، هذا مو شقه علاوي، مو شقه، يعني القران جاي اختنق يعني كلش. انكشفنا، هذا مقلب. خطيه. مقلب. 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 كافي خطيه، لا تبكي، كافي. هو هذا هم مقلب علاوي؟ همسة مو مقلب، نشاقه وياس، خلينا عليه ملح شويه، قحط بيجي راح مو تبكي. صوتكم والله، صوت اللي يسوي لكم فطور. ها صدق حبايبي، اهم شيء الفطور. لا لا، نشاقه، يلا سوي سوي. يلا يلا. احنا اسفين ونعتذر قليلها. احنا اسفين ونعتذر. يلا. بعديش لما يلا كملي كملي. موتوني. همسة، لان جعنا كلش. زين همسة، خلينا نسولف هسه، كافي، لا كافي شقه. تمام. بس مو تنسين وين العصير. هاي عقوبه لك. إيه، خلينا اسالكم اسئله، okay؟ تمام. وهسه جاهزين اسالكم؟ جاهزين. راح اسالكم على الاعياد، okay؟ okay. اول شيء ابدا بايه، ايوته اكثر عيديه حصلتيها ايش قد؟ 89 و40. اللهم صل على محمد وال حتى محمد. هي كذبه ما مرقوده. يعني هاي شنو من كذبايه؟ جديدة شنو؟ لا لا صدق، ايش قد حصلتي؟ 50. 50,000؟ والله زين حبايبي، محصل 50، اتمنى ارجع طفل واحصل 50. زين هاي من اوه. من خوالي. حلو. حلو. انا الحنيت ودوني الخوالي. انا الحنيت. انا الحنيت. يعني محصل 50,000. 50,000. حلو حلو. هاي شنو رايك؟ كل عيد انا اروح وياك. زين همسة، انت سأليك. ايه. اكثر عيديه حصلت ايش قد؟ صراحة ايه. 150. حلو، 150,000. إيه، انت عبوسي؟ انا والله 65. 65، وانتي؟ 50. حلو، شنو هاي كلها 50، يعني زين انت اموركم عدله، انا كنت صغيرون 10 5000 قوة حصيل. زين انت ايش قد تحصل عيدي؟ اني هو قلت لكم 5 10 اكثر شيء من كنت صغيرون. يعني انت هسه سالتني عود انا من كنت صغيرة؟ من كنت صغيرة. من اي. كنت صغيرة؟ ايه. لا. لا عادي، حتى لو هسه يلا عادي، مو مشكلة. okay. يعني 150 مو؟ إيه. اي. وهسه حبايبي راح اسالهم بعد اسئلة بخصوص رمضان، جاهزين؟ جاهزين. اول شيء راح ابدا بعبوسي، عبوسي شلون رمضان وياك؟ زين. زين؟ لا مو زين، يعني فطريت، صميت، جعيت، لا ايش سويت؟ صام العصافير من قبل الله صمته. ها صوم العصافير قوة يلا صمته؟ ايه. يا عم ها هي، لان انت بعدك زعطوط، بعدك صغير، ها هي. زين انت؟ زين. هم زين؟ سولفينا برمضان يعني. يعني أكلتي؟ صمتي؟ بس يوم واحد فطرت. يوم واحد حلو. فطرت حبايبي، انت ايوته؟ اني هذا صام العصافير. انت امسخ مو هم صوم العصافير. والله اني مو صوم العصافير، صوم الملاول. ايه. زين سؤال. ايه. احلى فطور اكلتوه؟ حلو. فطور هذا الفطور التو يعني نساكم الصيام. سمك. سمك اطيب فطور اكلته؟ ايه. انت؟ فتحنا سمك. وانت ايوته؟ اني دجاجة. دجاجه. انت دجاجة. همسة ايش قد؟ شنو؟ أنا بطوطة. بطه. بطه. شنو؟ انا حبايبي دولمه، لان اني اعشق الدولمه، انتم اكتبوا لنا بالتعليقات. نسيت انا من طب. ها ها انت هم دولمه، اي حبايبي، لان هي وياي. انتم حبايبي اكتبوا لنا بالتعليقات شنو اطيب فطور سويتوه واكلتوه. شوف علاوي. ايه. انا كملت الزلاطه، هلا اروح اجيب لك الدجاجة على مود تشويها، هاي هي. يلا روح همسة روحي. قربوا الفطور، ما مت جوع. همسة حبايبي بعد ما نلحق تحضر لكم الحطب. جوعانين جوعانين. جوعانين؟ بس كونوا ساعدونا. اي والله ساعد. راح اشوي لكم شوي الا يخبل، ولا يقول لك دجاجه، يقول لك طلي. علاوي علاوي. ايه؟ يقول لك بطه بطوطة. بطه بطوطة شنو؟ يلا حبايبي خليكم وياي، كاف ستة ولك، خليكم وياي وخلي احضر الدجاجة والحطب ونشوي. او هسه لازم املح الدجاجة. تمام، ونخلي لها الصلصه. الصلصه المعدله. بنات اكتبوا لي بالتعليقات شو تستخدمون من صلصات للدجاج. هسه انا اخليها الصلصه قليله، okay؟ ومن تستوي راح اخلي الصلصه كلش هو. يلا علاوي حضرت الحطب؟ جاي احضر همسة. يلا يلا بسرعة عمي متنا جوع. اي والله. الدجاجة تصيح يا لهوي. ايه. واكيد الفطور ما يحلى الا بالتمر موجود هو واللبن، صح لو غلط؟ اذا غلط اكتبوا لي غلط، واذا صح اكتبوا لي صح. يعني احنا ما نعرف لا ما تمر شوية عليه حبة حلوة، okay، وسمسم، سمسم يا سمسوم. ها همسة جاي تسوين؟ يعني علاوي انت ايش تشوف؟ شو اسوي يعني شنو؟ ما شاء الله. جاي اهل سباتشي غير اسوي تمر. حبايبي سويت لكم جمعية لا تخبر شفتوها ما شاء الله. شنو هاي همسة؟ شو مربعات؟ انا احب دوائر. ها صدق كذب. انتم حبايبي تكتبون شلون تحبون التمايه؟ دوائر، مربعه، مثلثة. بس اي الاشكال هم حلوة حبايبي، شوف شكلها كلش حلو. كلش حلو. الله. وهسه حبايبي راح اخلي الدجاجة على مود نشويها. حلو مش حبوسي زين. شو هاي الدجاجة سمينه. بينه تاكل هواي. هاي مدبدبه. هسه نقفلها زين. ايه واخلي لك عبوسي هاي. هسه شنو حبايبي؟ نروح نشوي. يلا بينا يلا. يلا يلا. شوفوا حبايبي طلي لو مو طلي. طلي طلي. طلي. يلا خلينا نشوي. يلا اشتغلوا انتم، اشتغلوا ما عليكم بيه. وهسه حبايبي رتبتها وخليت الدجاجة واخذت نشوي على راحتها شوية شوية. وهسه حبايبي راح نبلش بالمقلب الثاني بهمسه. جاهزين؟ جاهزين. حبايبي المقلب الثاني راح تخلي آية تسوي بهمسه. شنو فكرة المقلب؟ هذا الكاكاو وهاي الشطة الحارة، راح تخلي شطة حارة بالكاكاو واخلي آية تغمض همسة وتوكلها الكاكاو الحار. بس حبايبي خاف همسة تقتلنا. يلا هسه راح نصحي الهمسة ونجهز الغراض، نصحي الهمسة ونبدأ بالمقلب. هاك آيكم شيء. افتح عبوس، افتح الشطة. وهذا الكاكاو حبايبي. شوفوا حبايبي. وهسه شو نسوي؟ طشة. نخلي الشطة. شوف حبايبي. هلا لبالها هذا شنو؟ لبالها عسل. ايه. يلا هاي. شوفوا حبايبي. لك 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 كم يوقع. ها جايكم شي. مشيها. شو تسوين؟ راح تغمضين همسة اول شيء، تعطيني هاي خليك مشيها. راح اقمش هاي انا، تروحين تغمضين همسة وتجيبيها لهنا وتعطيها هاي، okay؟ يلا روحي روحي بسرعة. قالها جبت لك هديه. عودة آية وين تجي تاخذيني؟ شنو هو؟ تعالي منا منا. وين اروح؟ تعالي هنا. يا تعالي قعدي. ولك علاوي تعال علاوي، آية ما ادري ايش جاي تسوي. ها يلا تعالي قعدي. هسه انا وين؟ اقعد هنا؟ ايه قعدي. هسه شنو هاي المفاجأة؟ ها شكلي. ها؟ اكلي هذا كاكاو. ها لا عاد لا غمض عيوني. ايه. يا شو؟ خطية ما علينا، احنا هاي سويت بيش هذا المقلب. ها همسة علاوي. هي شطة. يا يمه اغسل وارجع لك القرآن. ده روحي خطية حبايبي، او غير طعم هذا جو صدق غريب، كاكاو وياها شطة. انا ما علي همسة ترى. يعني علاوي تحكي صدق انت؟ شو علياني؟ اكو واحد ايش يسوي بيه؟ وانا وكلت كاكاو لو آية. لا لا الدور انا خلاص من علاوي تطلع لي آية. ما له شغل، انا حاكيها لا يحكي وياها، من سوى المقلب. اقول لك هو الشطة مو كبيرة على اساس كبيرة. ولا شنو واحد كبيرة يا بلبل بلبل، يعني اكو واحد كبير صغير يموت منه. لا اجيك والله فقدت تصدق. جيبوها. إيه، هلا بيك آية. هلا بيك آية. صقوا صقوا. هلا هلا. كافي يلا كافي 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 نشاقة. هاي مو آية، المتابعين هم طلبوا. لا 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 هاي سوالفك علاوي. انا شو الشغل؟ يلا بعد ما اسوي، بعد ما اسوي ان شاء علاوي الله. ترى انا والله اختنقت، يعني شو تريد من عندي هسه؟ هو هذا اللي يسوي زين ويطش كاكاو مع الاسف همسة. يعني اول يستر منا ما يكمل هاي الحلقة ايش راح يصير بيه؟ لا لا هاي هي الدجاجة احتنقت، خل اروح اسويها. وقولي همسة ما ساعدت علاوي، هسه انا جاي اساعده، خطيه عنده شغل، قلت له انا خليه اكمل الشاوي بمكانك منا ما تجي. شوفوا شلون الشوي. يا يمه يمه، ما احكيكم عن الدخان عمى عيوني. وهسه حبايبي الدجاجة استوت ما شاء الله، شوفوا المنظر اللي يخبل، وما بقى شيء عن الاذان. خليكم ويانا، خلينا نجهز السفرة. يلا همسة. هلا بالسمكه، اقصد الدجاجة. عافية، من يقول القزمات مو نادرات؟ شلون؟ هاي وين تخليها هنا؟ لا بس افتح لي، افتح لي الشبكة. يلا. عاشت ايدك همسة. طيب هاي خل اوديها عنكم. يلا كملوا السفرة، كملوها. التحميصه تجنن، شكل ولا اروع. عبوس انا ما متش من الجوع. ترى انا هم متت من الجوع، بس لازم نتحمل، ترى احنا كبار لازم نصوم. اي والله. وهسه جاي اجهز بالشوربه على مود نفطر. اكيد ماكو بيت عراقي ما يسوي شوربة. احنا اول ما يبدي رمضان يعني بدأت الشوربة والريحه مالتها بالشارع كله. مو صح بنات؟ صح. يلا علاوي ترى اذن. ما شاء الله همسة، شنو هاي السفرة الحلوة؟ عاشت ايدك على هذا الترتيب. همسة حبابة بس جيبي لنا ملح وتعاي. ليش اكو ملح يمك؟ لا ذاك الملح، بس اريد بعد واحد. هذا الملح؟ بعد واحد ما يكفي، بعد واحد جيبوه وتعاي بسرعة. يلا. بسرعة. كل الجعد طبعا. حبايبي راح اسوي بعد مقلب بهمسه. شوفوا حبايبي، هذا راح اخليه بنفس اللفة واعطيها واقول لها يلا همسة وفطري اول وحده انت، ولا خليها تنفس. جاهزين؟ جاهزين. بس مو تقولون. عافية عافية، خلص. يلا همسة. يلا وينك؟ يلا. طين هاك. المليح، عاشت ايدك. وهسه نسوي لي سفه مال دجاج تخبل، okay؟ تمام تمام. شوفوا حبايبي طبعا مستوية. شوفوا حبايبي، شوفوا اللفة شلون صارت حلوة الا تخبل. زلاطه زلاطه. زلاطه، هاك هاي زلاطه حبايبي، لحم هواي صار. هاي ها شمسي. شكرا. العفو. اعطينا رايك وياك من 10. ها شو شمسي؟ هاي خطيه همسة، انت مو تحبين اللحم؟ كثرت لحم. خرب يومك. شو همسة؟ طبعا لك هاي اول نكبر داكن، شنو هاي؟ خطيه حبايبي، انت ما شفت الراس مالتها من عضه همسة هيك انجر، خطيه جاي ينقطم. همسة خلينا نسوي لك بعد لفه. كابع لا، وبعد حتى لك ما اريده. عم قحاط وهذا يسوي زين وكثر لحم. يلا يلا فطروا فطروا، ها هي. يا يمه. ضحكوا عليها ضحكوا. خطيه تدرين انت ذولا متفقين وياي بس ما قلت لك؟ والله كلكم زعلتكم بعد حتى ما احكي وياكم. لا لا انا شغال اشكال. منا للعيد الجاي. لا هواي همسة، شنو القضية عاد من هذا العيد؟ يلا بعد ما نتشاقى والله، تعال يلا كافي. وهسه نقول بسم الله. بسم الله. طينا خواشيك همسة، طينا عاشت ايدك. طبعا دائما حبايبي اول شيء نبدا بالشوربه. اكيد الشوربة اهم. حلو. والتمر. هاك عبوس اليوم تعب لازم اكافئه حبايبي. عاشت ايدك. قلبي. هاش ايوه، هاك هاك هاك، انت هم تعبت مبينة من اللعب. هاك. شكرا. هاك عبوس اشرب اشرب، مبين كاتلك الجوع. الصوم يجوع ويعطش. اي والله يجوع ويعطش. يلا اشرب اشرب. والله صدق الصوم يجوع ويعطش. اي والله. اهم شيء الدجاجة مالتي، شوفوا حبايبي شلون سويتها لهم. الا تخبل. قول علاوي مو شواي. هاك عبوس، هاك هاك هاك، عافية. اكتبوا لنا بالتعليقات اليوم شنو راح يكون سحوركم. شو هالدجاجة ما حد اكلها. ما حد اكلها؟ ايه. وهاي الفخذ هنا يا الطيره. ايش ما يدريني. شوف حبايبي تقول ما حد اكلها. يلا اكلوا منها اكلوا. ما ماكلين الجماعه ما يشتهون. لا منين خطيه سوداء عليه. ايش عجب عبوس اكل ليش ما ماكل؟ يلا اكلوا اكلوا شقاياكم. الى هنا حبايبي وصلنا لنهايه الفيديو، وان شاء الله الفيديو عجبكم، ولا تنسون توصلون هذا الفيديو كم like همسه؟ 50,000. وصلوا 50,000 like، ونحبكم كلش هواي، و bye bye. bye bye. bye bye.